نحن عشائر عامرية الفلوجة، العشائر المقاتلة، نؤيد ما ذهب إليه السيد محافظ الأنبار الأستاذ صهيب الراوي في حزمة الإصلاحات التي ستشمل جميع مرافق المحافظة، ونحن له داعمون بهذا الموقف، لأننا نرى أن في هذه الإصلاحات هو إصلاح لجميع محافظة الأنبار، وهو إصلاح أيضا للعراق العظيم. نحن اليوم من المؤيدين للإصلاحات التي طالب بها السيد محافظ الأنبار من أجل تغيير بعض مدراء الدوائر المتلكين في عملهم والذين تجاوز على تعيينهم أكثر من 4 سنوات. اليوم نحن داعمين لهذه الخطة، نأيد هذه الخطوة، وإحنا كل شيء يخدم مصلحة الأنبار احنا نأيد السيد المحافظ ونأيد كافة الحكومة، كل شيء يخدم الأمن والأمان والمصلحة العامة.